عم تكذبي علي، هلا قولي لي الحقيقة. يلا نتأخر على المدرسة تبعه. قلت لك البيض مثل ما بتحبي. مين بيطعميهم؟ مين بيجيب المصاري؟ مين بيعمل؟ لا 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 لا. أنا بدي مصرياتي، حقي اخذهم، حقي اخذهم اليوم. يا حجة صوفيا من شي. صوفيا، اسمي صوفيا. صوفيا. ايه. ليك أنا عندي سنسال وأسورتين وخاتم بدي بيعهم اليوم، ما عنديش وقت أحمل.